عليك صلاة الله ثم سلامه فبرهام محب عاشق فيك واميق عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى الذكر والحب أتعرف من أهوى وهكا محمد نبي لكل الأنبياء وهو سابق أتعرفه ذاك الشفيع وإنه لوى الحمد في كفيه والكل رامق عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى الذكر أتعرف طه من يلوذ بحكوه أبو البشر الآلي وبرهام لاهيق ونوح وموسى ثم عيسى وكلهم يرى أن هذا بالشفاعة لائق عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا فيشفع محمود المقام مشفعا وموطا سؤالا وهو بالحق واثق أراني مع الإلات أرموك نحوه أرجل التفاتا منه تبدو الخوارق عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى الذكر أراني مع الإلات أرموك نحوه أرجل التفاتا منه تبدو الخوارق إذا التفت الهادي إلي فإنه يغطي ظلامي نوره والحقائق عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى الذكر ويلهكني بالسابقين تكرما يباسطني في جمعه ويؤانق ويسمع مني ذكره ومديحه يفاخر بي في الأنبياء ويرافق عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى الذكر والهم ويلهكني بالسابقين تكرما يباسطني في جمعه ويؤانق ويسمع مني ذكره ومديحه يفاخر بي في الأنبياء ويرافق عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى الذكر أقول له سابي وأهلا مودتي فقال ادخلوا ساب الخديم تسابقوا أقول له سابي وأهلا مودتي فقال ادخلوا ساب الخديم تسابقوا عليه الله ثم سلامه صلاة إلى الذكر والهم عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وصحب سجلوا وتسابقوا عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى الذكر يا الله يا الله.